شهر رمضان الكريم فرصة عظيمة. احنا كلنا بنسمع عن حاجة اسمها الصيام المتقطع، اني اكل في 8 ساعات واصوم 16 ساعة. طب ما حضرتك النهاردة في رمضان فرصة عظيمة لتطبيق الصيام المتقطع كنظام غذائي، لكن كمان حطيته في صيام اسلامي. يعني مفيش احسن من كده. لو انا بقى في ال8 ساعات بتوعي دول كلت صح يبقى هايل، يبقى انا ضربت عصفورين بحجر، انا صمت وفعلا جسمي بقى صحيح وخسيت. لو انا هفطر صح هفطر على السنه. السنه بتقول حضرتك تفطر على تمر وميه وتروح تصلي. هايل، انا مش عايز احسن من كده. ورحت صليت، يبقى انا فوتت شويه وقت. لما فوتت الربع نص ساعه دول انا هديت، شبعت، جسمي خد سكر وخد ميه، هدي، فقدرت بعدها افطر. ولما افطر بالترتيب. يبقى انا ممكن لو الجو لطيف وعايز اخد شوربه خد شوربه، يبقى هاخد السلطات الخضار الشوربه بتاعتي البروتين، وبعد كده ممكن اذا كنت عايز اخد نشويات. يبقى انا كده ظبطت الجسم بتاعي على 3 وجبات، ويفضل لي السحور لو كلت اكل فيه بروتين فيه البان وفي نفس الوقت في كازين، فهفضل وقت طويل شبعان. خدت بروتين، خدت البان، خدت خضار، شربت ميتي، هطلع من شهر رمضان على الاقل خاسس 5-6 كيلو.